السلام عليكم. السلام عليكم ورحمه الله. الاغاني بس الواحد بينسجم. تعالوا بقى نفتح الكرتونه الغريبه دي اللي انا فتحتها امبارح وقفلتها تاني من كتر ما هي فيها حاجات بهبط يا جماعه. بهبط. ده المفروض اللي انا عرفته امبارح. النهارده بقى ايه؟ هنحاول نقول اسعار بس عليا ان انا لسه عارفه حاجه بس هنشوف مع بعض. ده هو اول حاجه مفروض الصبح اهو. فكرت الخيميه اهي. تمام. فكرت الخيميه بتاعت رمضان اواخر يا جماعه اواخر شهر رمضان خلاص كده. ده اخر حاجه هتيجي من شهر رمضان مش هيجي حاجه تانيه. تعالوا نشوف كمان دول. انا كنت فرحتهم امبارح. التكيات بتاعت رمضان. الشغل ده عالي قوي. الشغل اللي جاي ده عالي جدا. ديت ده رنر. تمام. انا طبعا الصور هتنزل على الجروب بالاسعار. تمام. ده الرنر. والرنر ده ليه 2 تكايه معاه اهو. ده مفرش متر ونص. اهو مفرش مثلا مدوره. تمام. او ترابيزه مطبخ او كده. اواخر شغل رمضان يا جماعه خلاص كده. كل سنه طيبين. التكايات بقى المكرميه. تمام. شغل المكرميه ده وشغل الخياميات. تمام. عندنا كمان جالنا الرونر ده هاند ميد كله. اهو. تمام. برضه من هاند ميد جميله. شغل بقى ايه خيط بقى شغل رمضان وكلها تطريز. ودي العلقات. اسعار طبعا اسعار الجمله يا جماعه. الكرتونه دي كلها من اولها لاخرها باسعار الجمله. ده شكل الدلايه اهي او شكل العلقه هتبقى بالشكل ده كلها بقى كده. تمام. عشان حاجه ترجع الاكياس زي ما انت عارفه بس هنحاول نرجعها. دي التكايات بتاعت الرنر اهي. اهوت شو التكايه كده الربع الموجود شوفي تقفلها. شوفي التقفيل بتاعها نظيف جدا. كواليتي نظيفه ومش منسله من جوه ولا اي حاجه. كل ده لون تاني. ده لون تاني فيه اخضر من المفرش المتر ونص. شوف الجمال. ماما عاوزه اشوف الكواليتي والنظافه. كل الحاجات دي يا جماعه بتجيبها من القاهره. الشغل الكميه والشغل الشعبي كل الكلام ده بنجيبه من القاهره. الفنانين متخصصين في الحاجات دي. واخر دفعه هتجيلنا من حاجه رمضان. تمام. كل دي دلايات اسعارها بقى ايه منتج كل 15 ومكتوب سعرها عليها هو جمله يا جماعه بجملتها اهي جايه من المصنع. تمام. بجملتها اهي جايه من المصنع 15 جنيه اهو. كل الكرتونه دي بسعر المصنع. تمام. الوان ثانيه واشكال كتير جدا من الدلايات. ده عليها شكوكو ودي عليها بكار. دي عليها البت بسنت ودياستي. تمام. وكمان اللي هو ايه فؤاد المهندس. وكل